السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديالي ديال اليوم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم ساندويتش اللي مختلف على الساندويتشات اللي مولفين كنحضروا دائما. كيجي لذيذ بزاف وسهل في التقديم ديالو. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. اول حاجة غادي نجيب اناء، غادي ندير فيه جوج علب ديال الطون. نتوما الا عندكم الطون الكبير ديروا غير واحد راه كافي، وضروري قبل ما ديروه خاصكم تصفيوه مزيان من الزيت. غادي ندير بصله متوسطه اللي قطعتها هكا طريفات صغار. غادي ندير علبة ديال ال maïs من بعد ما غسلتها وصفيتها مزيان من الماء. غادي ندير نص معلقه صغيرة ديال البزار. غادي ندير نص معلقه كبيرة اولا معلقه صغيرة ديال الهريسه، تقدروا تزيدوا اولا تنقصوا على حسب الرغبة ديالكم. وغادي نجمع الخليط ديالي بكيتشوب والمايونيز. وهذا هو الخليط ديالي من بعد ما جمعته كيفاش كيكون. غادي ندوز دابا باش نعمر الخبز ديالي. خديت هنايا الكومير الصغير، الا ما عندكمش تقدروا ديروا غير الكومير الكبير تقسموه على جوج. غادي نحيد ليه ديك البابه كاملة اللي كتكون فيه لداخل. غادي ندير اول حاجة الفرماج مثلث، غادي ندير فوق منها طبقه من الخليط اللي صايبت معكم، وغادي ندير كمية من الخس من بعد ما غسلته مزيان بالماء والخل وخليته حتى قطر. غادي ندير كمية ديال خيزو محكوك خضر ما سلقته ما والو. غادي ندير مطيشه اللي حيدت ليها الزريعه ديالها وقطعتها طريفات صغار. غادي نضيف عليهم الزيتون خضر مقطع. واخر حاجة غادي نضيفها هي كمية ديال الكيتشوب والمايونيز. صافي، والساندويتش ديالي كيكون واجد. وهذا هو الشكل النهائي ديال الساندويتش ديالي كيفاش كيجي. تقدروا ترافقوه مع بطاطا فريت اولا les sauces. فايت ليا محضرة معكم في واحد الفيديو sauce بيكي و sauce fromage و sauce algérienne. انا غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. كنتمنى ان هذه الوصفة اللي شاركت معكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تخليو لي les j'aime ديالكم والتعاليق ديالكم، ومرحبا بالناس الجداد اللي اشتركوا معنا في القناة. شكرا لكم على المتابعة، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله مع وصفات جديدة.